السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في لا بروميير فيديو اللي بيان سور كيهم لي زيتيديون ديال لا فاكولتي دي سيونس و ميم لا فاكولتي دي سيونس تكنيك فيليير بي سي جي و ميم لا ميديسين. دونك غادي نبداو نخدموا شويه ديال لي موديول ديال لونيفرسيتي. غير قبل ما نبداو هاد لي موديول بيان سور خصنا نبدا نهضروا على السيستيم يونيفرسيتير. دونك في السيستيم يونيفرسيتير عندنا بيان سور كاين غنخدموا بلي موديول، كل موديول والسيستيم ديالو. كاين موديول اللي غنلقى فيه باغ اكزومبل الكور تي بي تي دي، كاين موديول اللي غنلقى فيه غير الكور مثلا ماتيماتيك اكسيتيرا. دونك حنا غنشرحوا هذا الشيء قبل ما نبداو. بسم الله. وغنبداو بواحد الموديول اللي هو لا بيولوجي سيلولير. مزيان. دونك اول حاجه غادي نهضروا على لو سيستيم يونيفرسيتير. مزيان. بالنسبه لي موديول بالنسبه للموديول باش نفاليدي شي موديول مزيان شنو خصني ندير؟ اول حاجه غيكون عندك الكور، غتبدا بالكور تري بيان. من بعد كاين دي سيونس اللي فيهم لي طرافو ديريجي. شنو فيهم لي طرافو ديريجي؟ لي تي دي فيهم دي زيكزارسيس. اول حاجه غنبدا بالكور مع الاستاذ، من بعد كاين دي موديول اللي فيهم لي بيان سور لي تي دي. مزيان. هاد لي موديل اللي فيهم لي تي دي هما كاع لي موديل اللي غتقرا صوف لونغ، مثلا الموديل مثلا ديال لونغ وديال تيرمينولوجي ديال لا لونغ. هذا ما فيش طرافو ديريجي، فيه مثلا دي زيكسبوزي. حنا دابا نهضروا على لي موديل اللي هما سيونتيفيك. دونك عندنا الكور، عندنا طرافو ديريجي، و ميم يكونوا عندنا دي طرافو براتيك. يعني غنديروا دي زيكسبيريونس، غنمشيو لابوغاتوار، غناخذوا ميكروسكوب اكسيتيرا. كاين موديل اللي ما فيش تي بي بحال ماتيماتيك، هذاك ندير فيه لا تي بي لا والو، عندي كور تي دي صافي سالينا. مزيان. دابا شنو كيكون؟ هاد الكور و تي دي كيتحطوك في واحد ليكزامان فينال. شحال كيمثل 75%، وكتبقى طرافو براتيك كتبقى لي 25%. حتى هو غيكون عندك اكزامان ديالو، غدوز اكزامان في طرافو براتيك. مثال بحال مثلا في لا بيولوجي سيلولير اللي غنخدموها، بحال في لا جيولوجي جينيرال عندنا اكزامان في طرافو براتيك. يعني الموديل غيمشي بهذا السيستيم. بالنسبه للماتيماتيك مثلا ما عندكش تي بي، يكون 100% اكزامان، غيكون 100%. داكشي اللي غتجيبو في الاكزامان طق غيتحط لك في لا نوت ديالك. متفقين؟ دابا غير باش نفهموا. دونك ملي كنجيب 10 راني فاليدي، حتى تقل من 10 ديك الساعه ندخل السيستيم ديال غاتراباج. صافي؟ تري بيان. دابا غادي نرجعوا بيان سور للفيليير اللي حنا مهتمين بها اللي هي الاس في تي. في البروميير سيمستر شنو عندنا؟ بيان سور كنهضر على لي موديول اللي فيهم البيولوجي والجيولوجي. اول حاجه غادي ندرسوا واحد الموديول سميتو لا بيولوجي سيلولير، واللي غنبداو نهضروا عليه اليوم. لا بيولوجي سيلولير. مزيان. عندنا عاوتاني دوزيام موديول. شنو فيه الدوزيام موديول؟ فيه لومبريولوجي بلس هيستولوجي. وعندنا لا جيولوجي جينيرال. هادو بثلاثه فيهم طرافو براتيك، بثلاثه كلهم فيهم تي بيات. غدير لي تي بي افيك بيان سور لي بروفيسور ديالك. يعني من تدخل لا فاكولتي خاصك تزير شويه الخدمه بيان سور. ما نغيبش داك القضيه ديال غير خلي راه مازال عندي كونترول حتى مثلا حتى جونفيي، هادشي كامل ياثر عليك. خاصك من الاول تكون مزير باش تواكب
لي كور. حنا غنبداو بهذا الموديول هذا لا بيولوجي سيلولير. نبداو نخدموا هذا الموديول هذا سيدي مزيان. دونك غادي نبداو ها هو نقسموا هنا الطابلو ديالنا. وحاول انك هاد لي تيدي ما تزقلهمش. علاش؟ حيت بزاف ديال لي زيكزامان كيتحطوا تقريبا من تيدي، حيت تيدي سو سون دي اكزرسيس دابليكاسيون. راه في لا بروميير سيمين ما غديروش تيدي، ما غديروش تي بي. في لا بروميير سيمين دير غير الكور، من بعد غيزول لكم دي سيونس في تيدي، من غادي دير لي ترافو براتيك. ما يبداش هادشي كامل في دقه واحده. دونك بالنسبه لهذا الموديول هذا الموديول ها هو ديال لا بيولوجي سيلولير. لا بيولوجي سيلولير شو غندرسو فيه؟ غنتبازاو على لا سيلول. غندرس لا سيلول. بيان سور حنا عرفنا ديجا، كنا شفنا سوا في الكوليج سوا في الليسي بان لا سيلول هي لينيتي دو باز ديال لي زيتر فيفون. جميع لي زيتر فيفون سون كونستيتويي من دي سيلول. غنشدو هاد لا سيلول غادي ندرسوها، غندرسو لا ممبران بلازميك، غندرسو لو نوايو، غندرسو اليالوبلازم. كاين بزاف ديال لي زيتيديون غيلقاو مشكل في الاول فاياش في لا لونغ اللي قراو النغاب عادي. في الاول غتلقى مشكل، من بعد غيجي داك الشيء ما فيه حتى شي اشكال. غير ما خصكش في الاول تصعب الحاجه. متفقين؟ حاول انك تحب هذا الشيء، حيت لما بغيتيش ما غتعطيش فيه. لا بيولوجي زوينه فيها بيان سور افاق، خاصك انت تبغي تخدم مزيان. دابا حنا غادي نبداو هاد لا بيولوجي. دونك غادي ندرسو غنتبازاو على ليتود ديال لا سيلول. دونك اول حاجه سي كوا اون سيلول؟ سي كوا اون سيلول؟ لا سيلول c'est l'unité. Quelle unité? Structurale. هي كتعطي لا ستركتور البنيه. متفقين؟ اذا هي الوحده البنيويه اللي كتبني اي فونكسيونيل والوظيفيه اللي كدير واحد لا فونكسيون فيرغول فونكسيونيل اي reproductrice اللي كدير لا ريبرودكسيون التوالد. ميم غتكون عندك ريبرودكسيون سيكسويي توالد جنسي ولا ريبرودكسيون اسيكسويي غنهضروا عليهم في لومبريولوجي. ديما باش تتوالد غتنطلق من سيلول. دونك سير عندها ثلاث الادوار، كدير لا ستركتور تعطيك البنيه، الوظيفه اي لا ريبرودكسيون توالد دو تو les êtres de tous les êtres vivants. دابا عطينا الديفينيسيون ديال من؟ ديال لا سيلول. تري بيان. دابا حنا شنو كنعرفوا؟ عندنا جوج انواع ديال لي زيتر فيفون. عندنا دي زيتر فيفون، هاد لي زيتر فيفون دو تيب. عندنا دي زيتر فيفون اللي هما انيسيلولير يعني فيهم اون سول سيلول. بحالاش مثلا اون باكتيري ولا مثلا شامبينيون الفطريات ولا البكتيريات وميم لي زالغ الطحالب. دونك عندنا دي زيتر فيفون اللي هما مثلا يونيسيلولير يعني كومبوزي دون سول سيلول. وعندنا دي زيتر فيفون كيفاش دايرين بلوري سيلولير مثلا دي زانيمو دي فيجيتو اكسيتيرا. باش غنبداو حنا اسمع ليا. اول حاجه عندنا 5 شابيتر. البروميي شابيتر هنا غنحط لك بيان سور لي شابيتر اللي عندنا. البروميي شابيتر شنو غنشوفو فيه؟ بيان سور غدير مع البروف واحد لانتروداكسيون et les méthodes d'étude de la cellule. Bien sûr, on a le rôle du microscope. On a le microscope photonique, ou هذا اللي كتشوفوا اللي ديجا خدمنا فيه مثلا في الليسي ولا في ميكروسكوب اوبتيك. وغنشوفوا حتى الميكروسكوب الكترونيك اللي هو هذا. دونك لي ترافو براتيك غنعتمدوا بيان سور على الميكروسكوب فوتونيك اللي غنديروا في البروميي سيمستر في لا بيولوجي سيلولير. متفقين؟ وميم
في l'embryologie وفي l'histologie. Très bien. علاش؟ حيت l'étude ديال السيلول راها واحد ليليمون اللي هو ميكروسكوبيك، يعني خصني نعتمد على الميكروسكوب باش ندير l'étude ديال لا سيلول. مزيان. Deuxième chapitre. شنو غندرسو؟ غندرسو لا ممبران بلازميك. La membrane plasmique. La membrane plasmique est très important. Très important. Donc déjà, il a déjà je fais la première année bac, mais ma قلتيش ماشي مشكل. Donc la membrane plasmique composée من واحد les deux couches, etc. نتعرفوا على داك الشيء وشنو هو le rôle ديال هاد la membrane في transfert ou transport, etc. Troisième chapitre. غادي نشوفوا سيدي ايالوبلازم. الناس يقراو بالعربيه هي الجبله الشفافه. ايالوبلازم. غنشوف ان اليالوبلازم ماشي هو السيتوزول. دونك اليالوبلازم هو السيتوزول بلس سيتوسكوليت، واحد لي فيبر اللي كيديروا لا ديفيزيون سيلولير. حنا غنشوفوا هذا الشيء اون ديتاي. صافي. الكاتريام شابيتر شو غنشوفوا فيه؟ غنشوفوا فيه لو نوايو. مزيان. نعاودو نشوفوا لا دي ان، لا اي ان ميساجي، غنتعرفوا على واحد البروتين سميتو لامين. داك اللامين هو اللي كيعطيني بيان سور لا ستركتور ديال لو نوايو. غنشوف ان لو نوايو كومبوزي من جوج لي زونفلوب والى اخره. المهم حنا غنوصلوا لهادشي. Cinquième chapitre. غنشوف فيه système de conversion d'énergie. Système de conversion d'énergie يعني كيفاش كنصاوبوا l'énergie في لا سيلول. عندنا جوج ديال الحوايج، عندنا لا الميتوكوندري اللي شفنا كيصاوب لا تي بي، كيعتمدوا عليه لي سيلول بيان سور انيمال. وغنشوفوا بلوس لو كلوروبلاست. هذا كيكون عند السيلول فيجيتال. هذا السامبول ديال سيلول. الميتوكوندري بيان سور كاين عند سيلول انيمال بلس سيلول فيجيتال. بلس ممكن تري بيان. دونك عندنا سيستيم دو كونفرسيون دينيرجي مازال ما كملتش. بلس سيستيم اوندو ممبرانير. هاد لو سيستيم اوندو ممبرانير غنشوفوا واحد لي زورغانيت اللي كيكونوا ا لانتيريور دو لا سيلول. متفقين؟ دونك بحال لاباري دو غولجي. L'appareil de Golgi, le réticulum endoplasmique, غنشوف كيفاش كيوقع على سانتيز ديال لي بروتيين ديال لي زورمون. غنشوفوا هاد الشبكه الساركوبلازميه اللي غتكون بيان سور عندنا دو تيب دو ريتيكولوم اندوبلازميك، كاين ليس والغوغو. حنا غنشوفوا علاش وحده كتكون غوغو كتكون محببه، هما كتكون محببه بسبب لي ريبوزوم. المهم هذا هو البروغرام اللي عندنا في هذا الموديول هذا. دونك خصني نحاول نفهم هذا الشيء ونكون بيان سور نكون اجور مع البروف ميم تكون ليتود ا ديستانس. واخا نخدموا ا ديستانس ما كاينش مشكل، ندخل ونتبع مع الاستاذ ونحضر وناخذ البوليكوب ديالي والفليوريسون ونقاد داكشي يكون ناضي. دونك دابا حنا غنديروا هاد لانتروداكسيون. غنبداو سيدي بهاد لانتروداكسيون نهضروا شويه ولي ميثود ديتود دو لا سيلول غنخليهم لا دوزيام فيديو، ومن بعد غندوزو لا ممبران بلازميك وحنا غادي بارتي بار بارتي. دونك غنديروا هاد لانتروداكسيون هادي انتروداكسيون. فهاد لانتروداكسيون غنشوفوا لي تيب د سيلول مزيان، وغنطرحوا واحد السؤال: اسكو لو فيروس ايت اون سيلول؟ واش الفيروس واش سيلول؟ حنا غنجاوبوا عليها في الاخر. مزيان. دونك السيدي اول حاجه في هاد الانتروداكسيون عرفنا لا سيلول ياك، حنا عرفنا لا سيلول، هاي درنا لها ديفينيسيون. هاد لي زيتر فيفون الكلاسيفيكاسيون اللي غنديروا ليهم سيلون واحد ليليمون اللي هو لونفلوب نوكليير.
الا كان عندي لونفلوب نوكليير يعني كيكون لو نوايو كيكون فيزيبل كتسمى اون سيلول اوكاريوت. دونك عندنا اوكاريوت وعندنا بروكاريوت وعندنا بروكاريوت. دونك اوكاريوت او كتعني فغي نوايو و برو كتعني فون نوايو. دونك اوكاريوت دونك شنو كتعني هنا؟ عندنا لا بريزونس دون enveloppe nucléaire. يعني بحال هاد لا سيلول هادي سي اون سيلول اللي عندها لونفلوب نوكليير. يعني لا سيلول دايره بحال هكا هاهي اون سيلول اللي عندها لونفلوب نوكليير يعني لو نوايو كيكون فيزيبل باين مزيان. شكون هما دي سيلول اوكاريوت؟ مثلا قلنا غنبقاو نديرو هاد لو سامبول، هذا هو السامبول ديال سيلول. هادي سيلول انيمال بلوس سيلول فيجيتال مثلا غيكونوا كاين دي سيلول بيان سو سون دي فري نوايو. علاش؟ عندهم لو نوايو كيكون فيزيبل. بلوس عندنا مثلا دي شامبينيون، كاين دي شامبينيون اللي هما عندهم الفري نوايو. بروكاريوت سينيفيكاسيون ديالها هي فو نوايو يعني لو نوايو ما كيكونش فيزيبل. يعني هذاك الماتيريال جينيتيك كيكون باين او نيفو ديال السيتوبلازم، كيكون ديريكتومون في لو سيتوبلازم بحال البكتيري. عندنا البكتيري، عندنا ميم دي شامبينيون اللي هما بروكاريوت. on a des champignons اللي هما بروكاريوت متفقين. دونك كتلقى بحال هكا لا سيلول دايره بحال هكا ولكن ما باينش ليا انا لونفلوب نوكليير بحال دابا هاد ليماج هادي. تري بيان. دونك فهمنا بان عندي سيلول هما بروكاريوت اوكاريوت. تري بيان. دابا شنو هو لا ديفيرونس؟ لا ديفيرونس انتر اون سيلول بروكاريوت و اوكاريوت ولا ديفيرونس انتر اون سيلول فيجيتال و انيمال. متفقين؟ وغنختموها باياش؟ بالسؤال اللي كنت طرحت غنجاوبوا عليه. واش لو فيروس ايت اون سيلول؟ دونك شنو غندير دابا؟ غنحبس لا فيديو وغندير لكم واحد ان طابلو بيان سور اللي كيعطيني الديفيرونس ما بين بروكاريوت اوكاريوت وما بين سيلول انيمال و سيلول فيجيتال. ما بين سيلول اوكاريوت بروكاريوت سو فورم دو طابلو. ميم شوز بالنسبه للديفيرونس انتر اون سيلول انيمال اي اون سيلول فيجيتال. دونك بالنسبه قلنا هذا السامبول كيما قلنا بهذا السيلول. بالنسبه للسيلول بروكاريوت با دو نوايو. في الكا كونترير اوكاريوت كنلقاو لو نوايو ديليميتي بار اون انفلوب نوكليير. علاش كنقول انفلوب؟ حيت عندي دو ممبران، ما حقيتش نقول ممبران نوكليير. لونفلوب نوكليير لو نوايو est composé de deux enveloppes. غنشوفوا هادشي bien sûr في le chapitre le 4e chapitre ديال le noyau. pas d'organites ما كنلقاوش دي زورغانيت au niveau d'une cellule eucaryote ما كنلقاوش العضيات. par contre في cellule eucaryote كنلقاو de nombreux organites بزاف ديال لي زورغانيت. كنلقاو لا ميتوكوندري لاباري دو غولجي دي ريبوزوم. متفقين؟ غير كاين هنا واحد الاستثناء ابار دي روبلي واحد الانطواءات ديال لا ممبران. دونك بحال كما تبان ديال لا سيلول كنلقاو فيها واحد الانطواءات دي روبلي بحال هكا مثلا كيسموا بالميزوزوم. متفقين؟ هاد لي ميزوزوم بيان سور كاركتيريز لي سيلول بروكاريوت. با دو سيتوسكوليت غتشوفوا هاد الشيء او نيفو ديال اليالوبلازم. دونك اليالوبلازم الا عقلتوا الجبله شفافه اللي قراو النغاب اليالوبلازم سي اون بارتي ليكيد ديال السيتوبلازم وبين لي زورغانيت في كيتحركوا العضيات في كيتحركوا لي زورغانيت. دونك هاد اليالوبلازم هذا شنو هو تو سامبلومون سيتوزول بلس سيتوسكيليت. هاد لي سيتوسكيليت اللي كتبت هنايا غنشوفوهم في 3e chapitre. Ce sont des protéines fibreuses. صافي غنشوفهم سو سون دي ميكروتوبول هما اللي كيحركوا لي كروموزوم كيحركوا الصبغيات. صافي. دونك هنا با دو سيتوسكوليت. هنا عندنا دي سيتوسكوليت قلنا سو سون دي ميكروتوبول.
ce sont des protéines, ce sont des protéines. Cellule eucaryote qui dire division par mitose ou méiose, nous قسم غير مباشر قسم اختزالي. Par contre, cellule prokaryote qui dire واحد division, متفقين كتسمى بسيسيباريتي، هذه mode de reproduction asexuée، تولد لا جنسي. شنو هي سيسيباريتي؟ هو كتكون عندنا مثلا واحد لورغانيزم، واحد سيلول وكتعطيك دو كلون ولا دو سيلول. هذا مود دو ديفيزيون. D'abord, on a la différence entre cellule animale et cellule végétale. Cellule végétale a une forme géométrique, mais quand on dit forme géométrique, elle fait les angles, fait les zaouaya. يعني مثلا دابا la cellule végétale نبقى ندير بحال هكا مثلا ولا بحال هكا. C'est une cellule végétale. هذا هو الديسان ديال cellule végétale. عندنا les angles. Par contre, cellule animale, pas de forme géométrique. كنلقى مثلا forme circulaire, يعني ما عندناش des angles. هنا كنلقاو uniquement le membrane plasmique au niveau de la cellule animale. Par contre, cellule végétale كنلقاو واحد الممبران بيكتو cellulosé. كنلقى فيه deux substances. كنلقى البيكتين والcellulose. هادشي غنشوفو bien sûr في semestre 2 في la biologie végétale. وغنعرفو bien sûr le rôle ديال هاد الممبران هذا. عندنا plusieurs petites vacuoles فجوة هو واحد الصاك كي اوماغازين لو في كنخزنوا الماء صافي. دونك هنا كنلقاو بليزيور بتيت فاكيول. هنا اون سول غروند فاكيول، كنلقاو فاكيول وحده. هنا كنديروا الفينومين ديال ريسبيراسيون بالنسبه للسيلول انيمال، seulement le phénomène de la respiration. Par contre, cellule végétale se caractérise par le phénomène de photosynthèse. C'est un chloroplaste, c'est un être vivant autotrophe, يعني qui صوب la matière organique متفقين en présence de lumière. C'est la photosynthèse. ظاهرة التركيب الضوئي. Bien sûr, كاين حتى la mitochondrie. Donc la cellule végétale كدير respiration en même temps كدير الفينومين ديال الفوتوسينثيز. دابا كملنا الانترودكسيون ديالنا، بقاتنا واحد لا كيسيون. واش الفيروس اون سيلول؟ كتحط في لي زيكزامان. واش الفيروس est-ce que un virus est une cellule؟ واش ممكن كلاسيو الفيروس في سيلول؟ Tout simplement la réponse c'est non. الفيروس ما هو أوكاريوت ما هو بروكاريوت؟ سي أكاريوت. أكاريوت. نيغاسيون متفقين؟ علاش الشباب؟ علاش أكاريوت؟ دابا الفيروس بحال مثلا كوفيد اللي كنشوفو هنايا كوفيد 19 سي ان فيروس. لا غريب، السيدا، الإيبولا. دونك هاد لي فيروس هادو كلهم شنو كيديروا؟ الفيروس ملي كيدخل لورغانيزم هو كيقلب على شي سيلول اوت كتسمى خليه عائله. كيدخل وكيدير واحد بيان سور واحد لاطاك على ديك السيلول متفقين. وعلاش كيسخر ديك السيلول؟ باش هي تخدمو، حيت الفيروس ما يقدرش يدير ديفيزيون سيلولير، ما يقدرش يتكاثر. علاش الفيروس ماشي سيلول؟ باغ اكزومبل ما يقدرش مثلا يدير ميتوز، ما يقدرش يدير ميوز، ما يقدرش يدير ديفيزيون سيلولير، ما يقدرش يدير سيسيباريتي. دونك الفيروس ما يقدرش يدير ملتيبليكاسيون سيلولير، دونك ماشي سيلول. بويسكو ما كيديرش ملتيبليكاسيون دونك ماشي سيلول. دونك هو كيمشي لواحد لاسيل كتسمى سيلول اوت وكيخلي لا سيلول كتخدمو. دونك عقل على هادي. دونك الفيروس راه اكاريوت ماشي ني با اون سيلول صافي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للانترودكسيون. دابا حنا شفنا هاد لا بارتي ديال الانترودكسيون. La séance prochaine, Inch'Allah, غادي نشوفوا les méthodes d'étude de la cellule وغنديروا الميكروسكوب اللي قلت لكم سواء الميكروسكوب اوبتيك والميكروسكوب الكترونيك نشوفوا لا ديفيرونس entre les deux. ومن بعد غادي نبداو نهضروا على ممبران بلازميك. دونك هادشي اللي كاين. ما تنساوش بيان سور حتى في الانستغرام غنقد بيان سور غادي نعاونوا بالانستغرام في اي لحظه نقدر نحط لكم مثلا دي ريزومي دي تي دي. دونك تبعوا معايا في الانستغرام في اليوتيوب. دونك هادشي اللي كاين. دونك تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله والسلام عليكم.